اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اولا بعتذر على الصوت عشان ايه، كان في نزله برد كده وجامده شويه. الحمد لله رب العالمين. ربنا قدر والحمد لله تعافينا منها. الحمد لله رب العالمين. ربنا يشفينا ويشفي كل مريض، اللهم امين يا رب. النهارده حبايب قلبي هنعمل مع بعض. انا قلت اما اطلع حاجه من الفريزر اعملها. دايما بطلع انا الفراخ او اللحمه واشوف هعمل ايه. ولكن لما طلعت لقيت نفسي مطلعه حاجات من كل فيلم اغنيه. طلعت ايه بقى؟ طلعت كده اللي هو بتاع الشيش طاووق، ولقيت دول صدور كامله، ولقيت ده بانيه. فقلت اسلم حل هنعمل ايه، هنلم الموضوع ده كله وهنعمله شاورما النهارده. هنعمله شاورما، هنعمله شاورما كده، وهنعمل شويه فتة شاورما. فتة شاورما. اول حاجه هعملها همسك الفراخ بتاعتي الاول، اقطعها. بس نعمل الخلطه عشان نوسع لبعضينا كده الاول، ونعمل شويه الخلطه اللي احنا هنعمل فيهم وهنتبل فيهم شويه البانيه. هحط شويه خل حلوين كده. نقرب بس كده عشان الطبق يبقى ايه واضح. وهحط هنا نص معلقه توم مفروم. وهاجي هنا حبايبي، التوابل بتاعتنا عبارة عن، نجيب المعلقة اللي احنا عاملين بيها البهارات. عندي هنا شوية كزبرة، وعندي بهارات فراخ، وعندي روزماري، وعندي ريحان، وعندي بصل بودر، وشوية قرفة، وفلفل اسود، وكمون، وشوية جنزبيل. ده كل البهارات بتاعتنا اللي موجودة في الطبق. وهنزود عليهم، ودول اخر شويه عندي شويه بابريكا مدخنه. دول كان حوالي نص معلقه، هم اللي كانوا موجودين عندي. ده كل البهارات او ده كل التوابل اللي انا هحطها. هنزل هنا بقى عليها بالملح، معلقه ملح زي ما انتم شايفين كده اهو. ونخلي بالنا من الايه، الملح بتاعنا. وهنزل حبايب قلبي بمعلقه كاتشب. يلا يا جميله، ها يلا، ايوه. انزل بمعلقه كاتشب كده. وهننزل بكوبايه زبادي، معلقه زبادي كده. معلقه مش كوبايه، عشان الزبادي التانية هنستخدمها في الصوص اللي احنا هنعمله للايه، للفته بتاعتنا. تمام. دي كل المكونات اهو زي ما انتم شايفين كده اهو. كل المكونات بتاعتنا دي اللي احنا هنتبل فيها الشاورما بتاعتنا. تمام حبايبي، هركنها على جنب ونقطع بقى الفراخ بتاعتنا الاول. طبعا دي عشان تبقى كل الحاجات سوا واحد، وبالراحه وانت بتقطعي، عشان انا بستخدم السكينه بتبقى حاميه شويه. وهقطع بقى شرايح كده رفيعه، وهبتدي اعمل الفراخ كلها بالشكل ده. هخلص تقطيع الفراخ. تمام حبايبي، وارجع لكم تاني. كده حبايب قلبي اهو، عملنا ايه، قطعت الفراخ زي ما انتم شايفين كده، وهقلبها في الصوص الجامد الجميل بتاعها ده اهو. الريحه حلوه قوي قوي قوي، الريحه جميله بصراحه يعني. هسيبها شويه لحد ما اكمل بقيه الايه، الشاورما. هنعمل شويه الرز، واحنا عارفين الرز كلنا بنعمله ازاي، بس عشان ما اطولش عليكم عملنا الرز كذا مره قبل كده، عشان ما تقولوش ان انا اللي بنقوله بنعيده واللي بنعيده وبنزيده، بلاش يعني. كده خلاص الفراخ بقت في التتبيله، وهنسيبها شويه ونشوف هنعمل ايه تاني. كده حبايبي الزيت قدحه كويس قوي، لازم يبقى مقدوح. وانزل بقى بالفراخ بتاعتي زي ما انتم شايفين كده. تمام. شويه شويه كده واقلبهم، وبعد كده انزل بشويه التانيين. اجيب معلقه كبيره. ما شاء الله على الريحه، الريحه طالعه فظيعه فظيعه فظيعه. تمام. وابتدي انزل بقى بشويه تانيين كده اهو. يلا كده حبايب قلبي زي ما انتم شايفين معايا. وهفضل اقلب بقى فيها لحد ما تتشرب تماما وتنشف خالص خالص خالص. خلينا كده مع بعض. ده كركم من المعلقه
تمام. وهسيبها مع نفسها كده وهغطيها لحد ما تستوي، ونكون عملنا الرز ويكون عملنا العيش نقطعه مع بعض بتاع الفته ونحمصه. انا حبايبي هنجيب العيش الشامي زي ما انتم شايفين اهو، وهقطعه. عايزه تدهنيه زبده او سمنه وتدخليه الفرن براحتك، عايزه تحمريه في الزيت برضو براحتك، عايزه تحطيه في الميكرويف زي ما انت حابه، حمصيه بالطريقه اللي انت تريحك. ماشي. انا بحمره وبعد كده هوريكم بتبله ازاي، طريقه سهله وحلوه. وده الطريقه او دي الشكل اللي احنا بنحب بيه الايه العيش بتاع الفته يعني. حطه هنا كده اهو، ونقطع الباقي واقطعه بالشكل ده كله كده. خلاص قطعنا العيش زي ما انتم شايفين، وهنروح نحمره بقى. وبعد ما نحمصه هنشوف هنحط عليه ايه عشان يبقى متبل كده وطعمه حلو في قلب الايه الفته. خلاص حمصت العيش زي ما انتم شايفين اهو. هحط عليه فص توم واحد اهو، فص توم واحد من اللي احنا فرمينه. حط شويه ملح صغيرين عشان يبقى انا مملحه كده او متبله العيش بتاعنا تتبيله حلوه. ماشي. هحط عليه شويه بهارات صغيرين كده برضو مش كتير، ونقلب بقى كده العيش مع بعضه اهو. وكده العيش بتاعنا جاهز. وتعالوا بقى بينا نعمل الايه الصوص بتاع الفته قبل ما نرص الفته ونعملها كده. حبايبي خلاص خلصنا اهو الرز زي ما انتم شايفين. الرز ده اهو، شايفين الرز بتاعنا مفلفل وجميل ازاي اهو، شايفين. طبعا احنا دي قرفه، وطبعا احنا عملناه مع بعض كذا مره قبل كده اهوت. وهسيبه لحد ما اجيب الشاورما بتاعتنا ونعمل بقى الطبق بتاع الفته كده. حبايبي اهو زي ما شفتوا خلاص الشاورما بتاعتنا عملناها، روعه روعه روعه، والريحه بتاعتها فظيعه ومستويه تماما وجميله قوي، ولا بصل ولا طماطم ولا حاجه، وعملتها بالبهارات والتتبيله اللي احنا عملناها فقط لا غير، وتطلع فظيعه فظيعه فظيعه. تعالوا بقى بينا عشان نعمل الطبق بتاعنا، بس لما نعمل الايه الصوص بتاع اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، الصوص بتاع الشاورما. هعمل الصوص بقى بتاع الزبادي. هنا معلقه مستردة، وهنا معلقه مايونيز، وهحط عصير ليمونه. تمام. ناخد البذرايه بس دي كده نشيلها، وهاخد هنا الزبادي، هنزل بقى بالزبادي، نفتح العلبه التانيه كده حبايبي. وهحط كده فص ثوم، وهحط شويه خل مش كتير يعني، وهحط معلقه صغيره ملح، ومعلقه فلفل اسود، ونجيب الطحينه كده بقى. احط الطحينه، كنت مستنيه الطحينه تيجي اهو. احط شويه طحينه كده، معلقه يعني 3 معالق كبار او حاجه، وهقلب بقى الصوص بتاعنا كده مع بعضه كويس قوي. ولو لقينا الصوص محتاج شويه ميه تاني هنحط شويه ميه. مفيش عندك ريحه الصبر. حط شويه ميه صغيرين اهو. وبكده خلاص خلصنا. وتعالوا بقى بينا نرص الطبق بتاعنا الجميل كده، طبق الشاورما الهايل ده، ونعمل احلى طبق شاورما. خلي دي على جنب، ونجيب الطبق بتاعنا. انا هحط العيش كده تحت،
ترصي بقى الطبق زي ما انت حابه، يعني زي ما انت عايزه ترصي رصي، وانت ليكي الكل ده. تمام كده العيش ماشي كده حبايبي. هجيب بقى الرز وهحطه بقى على الطبق بتاعي كده. نظبط بس الطبق بتاعنا واحنا بنرصه كده حبايبي. احلى طبق شاورما ممكن نعمله بالشكل اللي هتشوفوه ده كده حبايبي. عملنا الطبق بتاعنا كده، وانزل هنا بقى بالصوص. ماشي زي ما انتم شايفين كده. طبعا انت بترصي طبقك بقى زي ما انت حابه ترصيه، يعني اي رصه انت حباها رصيها. وهننزل هنا بقى بالشاورما في نص الطبق كده زي ما انتم شايفين اهو. كده حبايبي كده حبايب قلبي طبق الشاورما زي ما انتم شايفين اهو. ماشي منظر الرائع الجبار ده كده حبايبي. كان الفيديو بتاعنا النهارده، اتمنى لو الفيديو عجبكم ما تنسونيش لايك وشير وسبسكرايب للقناه وتفعلوا الجرس حبايبي عشان يوصل لكم كل جديد. ويا رب دايما اشوفكم بألف خير.